ما دايرين الأمان، إحنا دايرين أبونا ما أكتر. هو يسمعنا بالدنيا كلها. مش قادرة أتكلم. دينك اللي أخذته، المبلغ اللي أخذته لتوفير لقمة عيش لأهلك؟ أكيد. وضاع ما ضاع، لكن الله غالب. أمنية تتمناها في هذه اللحظات؟ أخرج من البستان ده. إلى الدنيا أتيت أنا بقلب أبيض حاني، وستر الله حين دنا نمت بالحب أغصاني. الدنيا أتيت أنا بقلب أبيض حاني، وستر الله حين دنا نمت بالحب يغصاني. أحب الناس أطيافا وفي قلبي لهم قبل، وأسلافا وأعرافا وأديانا لها سبل. سأترك في الملا خيرا وإحسانا له أثر، وأزرع بذرة مثلى ليقطف في الغد الثمر. هذا البرنامج بالتعاون مع هيئة الأعمال الخيرية العالمية. الأمل ربما يتلاشى ولكن لا ينعدم، وهذا حال السجين في سجنه الذي يعيش خارج الحياة بقيود تمنعه من الحرية. من هنا، من أم درمان، وبالتحديد مدينة الهدى الإصلاحية، آدم خلف القضبان منذ عام 2017 بسبب مبلغ بسيط جدا، 2300 درهم فقط. دعونا نتعرف على تفاصيل هذه القصة مع آدم. آدم، في البداية نحن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج همك. ما هي قصتك؟ قصتي والله قروش ضاعت مني، وكان دولار اتبدل بالسوداني عمل 238 470 جنيه، يعني ما يعادل تقريبا 2300 درهم إماراتي. طيب، لما ضاعت هذه القروش أنت كنت عاطي الشيك للشخص؟ لا ما ادري شيء. أنت اعترفت؟ اعترفت والشخص ما تنازل؟ ما تنازل. وأنت الحين كم سنة صار لك في السجن؟ 4 سنة. 4 سنوات. كيف حسيت الأيام في السجن؟ والله صعب. أنت مسؤول عن كم شخص؟ 2 و6 بنات وولدين. زوجتين؟ ايوه ما شاء الله. و6 بنات؟ 6 بنات، ولدين. كيف تحس البعد؟ والله صعب. أكثر شيء صعب في السجن؟ والله السجن صعب، يعني السجن اصله كان بيقول شنو صعب، ما في قلب. المشكلة الناس براك عالت وتعبت وناس برا. ما لقيت في خلال هاي 4 سنوات ما لقيت شخص ممكن يساندك؟ ما لقيت. أمنية تتمناها في هذه اللحظات؟ أخرج من البستان ده. دمعتك تنزل في السجن؟ بس خليها بالنية، الله يخليها بالنية دي. واحد لما ذكر أولاده حاجة بالشكل ده ما صعب. دينك اللي أخذته، المبلغ اللي أخذته لتوفير لقمة عيش لأهلك؟ أكيد. وضاع ما ضاع، لكن الله غالب. وأنت اعترفت؟ هاي أكيد. ولو ما اعترفت ما كنت تدخل السجن؟ هاي أكيد. آدم، أنت رجل حقيقي، وصدقك مع نفسك ومع رب العالمين تأكد أن الله سبحانه وتعالى بإذن الله راح يفرج همك بإذن الله. الله قريب. بإذن الله. الله قريب.
احنا دعواتنا لك بالتوفيق، الله يجزاك. ويا رب يا رب أن نقدر نوصل رسالتك لأهل الخير. امين. طيب ولو ما صار شيء؟ والله يلا كريم. الله فيك. لو ما صار شيء؟ الله فيك. يعطيك العافيه. الله يوفقك ان شاء الله. بارك الله الله يوفقك، الله يوفقك ان شاء الله. لن تستمتع بالسعادة إلا إذا تقاسمتها مع الآخرين، ولأن في برنامج أثر هدفنا أن نصنع فرقاً من الشيء القليل الذي قد لا يعني الكثير في حياة البعض، غير أنه يترك أثراً كبيراً وواضحاً في حياة الآخرين. قررنا أن نقتسم السعادة ونفك أسر آدم. قمنا سابقاً بالتعاون مع هيئة الأعمال الخيرية العالمية بتوزيع 15 حصالة على 15 شخصاً، وتشارك الجميع في وضع دراهم في هذه الحصالات التي قد لا تعني لهم شيئاً في بعض الأحيان. ولو لم تتوفر هذه الحصالات لذهبت هذه الدراهم دون أن يشعر صاحبها أو أن يلقي لها بالاً. فتحنا هذه الحصالات في مبنى هيئة الأعمال الخيرية العالمية بعد فترة من الزمن، ولله الحمد وجدنا فيها خيراً كثيراً. مبلغ دين آدم متوفر في هذه الحصالات. دفعنا المبلغ الذي خلصه من السجن لتشرق شمس الحرية من جديد لآدم الذي سيعود لمنزله دون علم أسرته بخروجه من السجن. اول ما طلعت انا من السجن، المشكله منطقه عسكريه وما نقدر نصور. كانت الدمعه في عينك، ليش هذه الدموع؟ كان حرقه فرحه زمان، كان زابو هسه فرح زول فرحان وماشي لاولاده حاجه سمعه. صحيح. 4 سنوات من الغياب عن المنطقه وعن القريه وعن العائله، كيف تشوف؟ والله يا اخي صعب، لكن واحد تصبر. الله يسعدك ان شاء الله. كيف تشوف الحريه الان انت تجي الى البيت؟ حريه وسمحه، بس الحريه دي في اي مكان ما بتنباع بثمن. استاذ طاهر يتصل اتصالات الان، قربنا من المنزل الظاهر. خلاص وصلنا تقريبا قريب. انا المنزل هذا قريب هنا. زين، انا اريد الان اتصل لاسرتك في البيت. اتصل طوارئ. بس هم ما يعرفون انك ويانا. ايوه تقول اهم مو عارف انا معاكم. لا ما يعرفون. كويس بس يقول له عندكم امانه تعالوا استلموها. خلاص الحين بقول لهم عندكم امانه تعالوا استلموها. نحن جنب المسجد، وين بيتك بالضبط؟ جنب المسجد؟ اي نعم. في اسم المسجد، واسم المسجد شنو؟ اسم المسجد؟ في مسجدين، نحن في الوسط. اي مسجد؟ شو اسم المسجد اللي انت فيه؟ نحن شرقي والدمدوم، جنب المدرسة. جنب المدرسة، هي جنب المدرسة نحن. هي نعم. في ميدان، شايفة الميدان؟ أنا جاية على الميدان. خلاص تعالي على الميدان واركبي مع السيارة الثانية انت. زين؟ اوكي. الله يسعدك. الله يسعدك. تمام. انت بنت ايوه آدم؟ ايوه بنت آدم. ايه طيب، نحن جايبين لك امانة من آدم في سجن الهدى، جايبين لك امانة. ليش ما يده هو بعد ما خلص اموره، ان شاء الله الله يسهل اموره يا رب. احنا لكن عايزين ابوك. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله. انتم ادعوا، نحن جايبين الامانة وادعوا له ان شاء الله يفرج همه ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا رب. الله يسعدك، الله يسعدك. السعادة لا تحتاج إلى استحالات كبيرة، أشياء صغيرة قادرة على أن تهزنا في العمق. المشاهد القادمة ستصنع فرقاً كبيراً في حياتكم، وستبين مدى قيمة القليل الذي كان في الحصالات. استقبلتنا ابنة آدم في الطريق وركبت السيارة الأخرى، وذهبنا إلى المنزل دون أن يعلموا بوجود آدم في السيارة. في امانه في السياره، تعال استلموها اذا سمحت. آدم في السجن الهدى، تفضل. في سجن الهدى، بس في امانه سلمنا نسلموها. زين تعالوا شوي. خلاص تعالي استلميها عندنا عربيه. هاي طيب مالو استلم الامانه بعدين. بس استلم الامانه. زين انت استلمي امانه، تعال استلم.
تفضل. كيف كويسين؟ انا بدك يا زلمه. خلاص. أحلى أمانة. احلى امانه، الله يحفظكم ويسعدكم يا رب. سأترك في الملا خيرا وإحسانا له أثره وأزرع بذرة مثلى ليقطف في الغد الثمر. سجود، اليوم لما انا اقول حق امك تعال استلمي الامانه، كنت تتوقعين انه يكون ابوك في السياره؟ توقعته في حين انه يعني انتوا قلتوا لي انه ما في، هو في السجن بس عندكم امانه تجي تستلموها. زعلت. ليه؟ ما دايرين الأمان، إحنا دايرين أبونا ما أكتر. هو يسمعنا في الدنيا كلها. وأنا أريد أقول لكم شيء، وأنا أول ما سمعت أبوكم أنا أريد تكونوا فخورين جدا فيه. بقول لكم ليش. شخص ياخذ أمانة عن شخص مبلغ ويضيع هذا المبلغ، يقدر يقول أني أنا ما استلمت المبلغ وينكر، ولكن شخص صادق مع نفسه ومع ربه هذا أب صالح، وأنتم إن شاء الله بتطلعون أبناء صالحين يا رب. افتخروا بأبوكم، وأتوقع أنه نموذج جميل جدا للصدق وللأمانة. فاليوم إن شاء الله بتكملوا مسيرتكم يا والدكم إن شاء الله بإذن الله، بإذن الله، وفرحتكم إن شاء الله بوجوده. لو بس توصفين للمشاهد الكريم الآن، أنا أدري المشهد وروحه وصف، ولكن مشاعرك بكلمة كلمتين. مبسوطة كثير، مش قادرة أتكلم. الحمد لله. أول ما فتحتي باب السيارة أنت كنتي مصرة أنك ما تبين تفتحين باب السيارة، وحتى لدرجة حسيت أنك ممكن تقولي لي كلمة شوية تكون قاسية. كنت أدري أنفعل معاك. كلمة تكون قاسية صحيح؟ كنت أدري أنفعل والله فعليا. إيه. لكن بس شنو سبحان الله، ما يعني قلت يا ربي ميت، ها في شنو حاجة حاصلة، ما في شيء ذا كذب. المهم بس كده أشوف الحاصل، كي ما داري أمانة نهاية ما دايرها أصلا. أنا أقول لك تعال استلم أمانة. هو بس سلم أمانة نهاية، غير إحنا غير وجوده ما عايزين أمانة والله. إيه. والله الحمد لله. تسلم. والحمد لله اليوم فرحة والله شديد. وأنا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يديم عليكم الأفراح إن شاء الله يا رب، ويبعد عنكم كل حزن إن شاء الله، وكل مرض، والله يفرحش بالبنات والأولاد إن شاء الله يا رب. الله يحفظكم. تسلم، ما قصرت أنت والله. الله يسعدكم ويحفظكم. تسلم. والله يعني لولا أن نحن يعني مثل ما يقولون هدفنا أكبر وأسمى من حالة واحدة أن نطلعها من السجن. السلام. هدفنا أن عدد كبير، لذلك نحن نوثق هذه الفرحة، أن يوم أهل الخير يشوفون هذه المشاهد تكون لهم خير تشجيع هذه المبادرة، أن يساهمون في تفريج كرب ناس آخرين. دي حاجة ما سهلة عند ربنا سبحانه، في كثير في ميزانه. نعم والله. نعم. الحمد لله كل شيء عند ربنا. كيف كانت مشاعركم لما شفت أبوك؟ فرحة شديدة ما بتوصف نهاية والله. والله يا أبوي ده لي سنين ما شفته، فرحتي شديدة شديد والله، مشتاق له شوقة شديد أقسم بالله. ما شفت لك دمعة إلا وقت أنت ما طلعت من السجن وخبيت الدمعة. وشفت لك دمعة ثانية الآن. كيف فرحتك؟ والله الحمد لله فرحتي تمام خالص. أرجو لك بأولاده، دي حاجة ما بتصور. يعني أنت لما دخلت البيت وشفت هذه الفرحة، أي والله كيف ممكن أنا أتوقع، مو أتوقع إلا أكيد أن هذه الفرحة نستك ال4 سنوات. أكيد أكيد ما في كلام. لو شفت إنه زي دخلت امبارح. السعادة هي أن يقال اسمك في دعاء أحدهم كل يوم وأنت لا تشعر. لن نقف عند سعادة واحدة فقط، فهناك الكثير من النفوس الطيبة خلف القضبان قادتهم ظروف الحياة الصعبة إليها. ذنبهم الوحيد أنهم أخذوا ديناً لتوفير لقمة العيش لأسرهم ولم يستطيعوا سداده.
هدفنا ان شاء الله باذن الله تعالى 100 سجين عليهم ذمم ماليه بسيطه مثل ما ذكرنا من 1500 درهم الى 3500 درهم، مستهدفين جمع مبلغ 300,000 درهم. ابو عمر، المشهد اللي شاهدناه الفرحه كانت كبيره جدا مع هذه الاسره، ان شاء الله يتكرر هذا المشهد مع 100 اسره الباقين ان شاء الله. في المقابل ايضا انا اقول كم الان الاجر اللي يعود على المتبرع اللي دافع مبلغ صحيح بزايد 2300 درهم، لكن كم له من اجر ان جمع شمل الاسره ورد رب الاسره لوظيفته، ان يشتغل يختار لقوت مع عياله، يعيش ينام بين اهله وعياله، فكم لهم من الاجر. نسال الله سبحانه وتعالى ان الله لا يحرمهم ويزيدهم من فضله ويوفقهم ويعينهم دائما على فعل الخير باذن الله. ودائما نقول من الشيء البسيط ممكن ان نصنع فرقا، وهذا الفرق اليوم شفناه. نعم بالقليل نصنع فرق كثير حقيقه، وهذا يعني واقعنا خير دليل على هالكلام. عند وصول آدم لبيته، المشهد الذي لم تشاهدوه هو الفرحة التي جعلت من ابنة آدم لا تستطيع الحديث أو التعبير عن فرحتها بعودة والدها. اغمض عينيك فقط لمدة 30 ثانية وتخيل هذا المشهد. فرحة 100 عائلة كيف ستكون عندما يفرج عن أقرب الناس لهم. مبالغ الدين الذي عليهم من 1500 إلى 3000 درهم فقط. بعد عرض أرقام التبرعات، سمية التي لم تستطع التعبير عن فرحتها ستختم هذه الحلقة. أنا بطلب بس من سمية شيء واحد فقط. أريد بس تختمين البرنامج بمدالي أنا. ختام البرنامج أنا راح أترك لك الختام لأن أكثر صدقا، أكثر فرحة، ومعبر أكثر. تفضل يا سمية، شو حابة تقولي في ختام البرنامج والحلقة؟ أنا مبسوطة شديد وبتمنى إنه كل الأسرة تكون مبسوطة زيي ويكونوا سعيدين في حياتهم مع أبوهاتهم، وربنا ما يحرم أي أبناء من أبوهاتهم، يكونوا سعيدين في حياتهم الجاية إن شاء الله. أنت الآن سعيدة؟ سعيدة لدرجة ما أقدر أتكلم. بس خلاص بأمان الله، بس كفاية المشهد اللي قبل قليل شفناه، نحن كفاية بأمان الله. الله يحفظكم ويسعدكم، هذه فرحة ما بعدها فرحة. ربي يديم الأفراح على أمة محمد وعلى الإنسانية جمعاء، اللهم آمين. الله يعافيكم. باي يا حبيبي. هذا البرنامج بالتعاون مع هيئة الأعمال الخيرية العالمية.